في حياتنا اليومية كندخلو بزاف في المقارنات، كنفتحو تيك توك ولا انستغرام كنشوفو ناس نجحوا داروا فلوس، وصلوا لمستوى كبير، وكنبداو نقولوا علاش انا ما وصلتش لهذا الشيء، علاش انا ما نديرش فحالهم. ولكن خاصنا نفهموا واحد الحاجة، ماشي كلشي بدا من نفس النقطة، وماشي كلشي عنده نفس الظروف، وماشي كلشي عايش نفس الحياة. كاين اللي بدا من الصفر، وكاين اللي لقى الدعم من البداية، وكاين اللي كيقلب غير باش يلقى طريقه وسط الضغط والمشاكل. فالمشكل هو الا بديتي كتقارن راسك بالناس غادي تنسى الطريق ديالك انت، وغادي تحس بالاحباط. فكل واحد عنده وقته ديال النجاح، حتى الشجرة ما كتطلعش في نهار واحد، كتحتاج وقت، صبر باش تكبر وتولي قوية. اذا حتى انت ولا انتي نفس الشيء، كتحتاج الوقت ديالك، تجارب والاخطاء ديالك باش تتعلم منهم وتكبر. بدل ما تبقى تشوف الناس فين وصلوا، شوف راسك البارح وفين مشيتي وتطورتي اليوم، واش تعلمتي شي حاجة جديدة، واش قربتي خطوة للهدف ديالك. هادشي هو المهم فعلا. فالنجاح ماشي سباق مع الناس الاخرين، النجاح هو انك تكون حسن من راسك اللي كنتي عليه من قبل.